السلام عليكم. آخر مرة درنا هاد الفانكشن هادي ديال انكود، هي اللي شدينا انكودينا وداك خرج لنا واحد حنا شدينا واحد التكست، داك البرومبت ديالنا اللي فيه السيستم برومبت ولا البرومبت. المهم حنا غادي ندويو باختصار، شدينا واحد التكست عادي وانكوديناه، ردينا غير ايديز، وكان هنا من النوع ديال ماتريكس، يعني تو ديمنشن ليست، رجعت لنا ليست في ليست، ومن النوع ديال تنسر. حنايا شنو درنا؟ شديناها ورديناها ليست عادية اللي هنا هي هادي، جبدنا الأولى في ديك التو ديمنشن، جبدنا أول وحدة اللي هي أصلا كاينة وحدة، ثم حولناها لليست باش تولي ليست. هي باش برينتينا الداتا تايب ديالها صرنا ليست. هنا غادي نستعملو علاش درنا هادي؟ حيت هاد الفانكشن هادي اللي غادي تجيب لنا اللوغز شنو هما؟ باش نوضح هاد اللعيبة هادي، حنا اللوغز شنو هما؟ تخيل معايا انت عندك قلنا داك الفوكابيلاري اللي فيه كاع التوكنز، في 151,000 اللي قلنا، 151,000 وعد الصرف. هذيك 151,000 يعني كاين 151,000 كاين فيها كاركتر، كاين كلمات احتمالية ديال مثلا كاين هلو في 747 كما شلنا وقيلا ياك. المهم كاين جميع ما تتخيل على حساب هذاك اللي قاسم هو هذاك الموديل، على حساب داكشي اللي متريني على حساب داك التوكن كيفاش مقسمه، على حسب داكشي الناس بحال مقسم بالوورد ماشي السب وورد ماشي الكاركتر. فتخيل معايا انت هادوك الاحتماليات كامل، دوك الكلمات كامل 151,000، هادوك اللوغيت هي واحد الليست كيردها ديال الاحتمالية كلها بالترتيب. كيرد واحد الليست، مثلا أول وحدة هي هادي فيها علامة تعجب، من بعدها كاين رقم واحد، رقم واحد التوكن ديال مثلا علامة تعجب هي الصفر. مثلا هاي، حنا غير مثال، هي واحد، مثلا واحد هو الجوج، وهداك الشيء يقدر يكونوا الارقام تابعين، هذه مقلبتهاش. المهم ما علينا، حنا داك الشيء راه حيت قلنا حنا الارقام لا تيكونوا هادو هما ماشي بالضروري يكونوا مرتبين، راه غير باش من يبغي يجبد بهم الامبادينغ ديالهم ما غندوزو ليه. دابا هنا قلنا كل رقم ديالو، دابا اش كيجي لهاد الليست؟ كيشد هاد الاول كيحط الاحتمال ديالو، ديك المره قلت ما بين ناقص واحد وواحد، هذيك كنا غير كنتيستيو فيها، اما دابا غنشوفو غنصيبو ما بين 9 وقيلا وناقص 9، ولكن ما غنصيبوش حنا واصلة ل9 قليل، وبعد ما تبان ليناش حيت غيطلعو بزاف. المهم تبان ناقص 5 3. دابا ديك سميتو غيشد الأولى هادي علامة التعجب، غيعطيه واحد الاحتمالية مثلا 1.5، ثم هادي ديال هاي غيعطيه مثلا 5، ثم واحد غيعطيه مثلا احتمالية ديال 0.13، يعني ضعيف بزاف باش أنه يكون هو الكلمة اللي من بعد. مثلا هالو غيعطيه احتمالية ديال مثلا ديال 8.9. فاش غتجي نتا غدير مثلا، بلاتي نديرو الأولامة، نخدمو هنا الأولامة، فاش غنجيو غنديرو هالو. دابا هو هنايا راه مكيعرفش هاد الجملة كاملة، حنا هذا حيت اي اي ايجنت، راه هذا راه أولامة راه اي اي ايجنت، يعني راه تيتكلم بكلشي بالتوكنيزيشن بالديكودين، حيت عاد راك تشوف هنايا كاين انكودي كيدير الموديل، هاد الموديل ما يفهمش هادي هالو، ومن بعد ملي كتبغي انت حتى ما غتفهمش دوك الاي ديز اش كيدير الديكودين، كيجيب لك سترينغ عادي. ولكن هو اش كيدير فاش كيصيفط التوكنيزيشن، اول حاجه كيصيفط لي هادي، هو خاصو يتوقع غير هادي، متيعرفش هو هادشي كامل، هادشي اللي بقى مكيعرفوش، هو مكيعرف حتى لعبة فيه، هو خاصو يتوقعها هادي، ومن بعد كيعاود يلودي. راه واش شرحت هادي بلا ما نبقى نعاودها؟ تيعاود يلودي تاني هالو مع هالو باش يتوقع غير هادي، ثم تاني يعاود يلودي يتوقع هادي، وتيبقى غادي حتى تيكمل سترينغ. بلا ما نعاود هادي ديال سميتو راه شرحتها في اللي قبل. فقلنا حنايا تيبدا يتوقع هو بالوحدة ياك، فبما أن هذا هو ايجنت ما غيبينلناش هو كل مرة غيتوقع وحدة وينقص السطر ويعاود يورينا، خاص يورينا داك الشيء ريدابل، يعني نقدر نتعامل معاه بحال كنتعامل مع مع هيومن عادي، يعني ما نحتاجش نبقى نشوف أنه تيتقطع بأنه تيحبس. فأنت تيسالي هو تيخرج لك داكشي على حساب إلا كان الموديل كبير بزاف لارج، فاش كتقولي نتا مثلًا هالو كيتعطل وكيرد بشوية حيت باش يخدم وباش يدير. أمّا كان الموديل بحال هذا 1.5 بالخفة ديالو، حيت ما فيهش بزاف ديال البارامترز، هما فيه غير 1.5 زائد أنه ما فيهش 1.5 راه فيه بزاف، فيه بزاف. بلاتي نشوف كنسحابها سميتو 0.5. بلاتي ندير هنا باي، عندك سميتو أولاما ليست، كنت مشارجيهم.
عندك هذا واحد ها هو اللي صغر هو هذا. غادي نجربو دابا داك الصغير غنشوفو هو. غنشوفو الردة ديالو تا هو. شي راه فهمها تا هو رد بالزربة متعطلش بزاف بالمقارنة مع الآخر. قد ما كان الموديل صغير قد ما كتيتعطلش بزاف، ولكن الكارثة فيه متيكونش دقيق بزاف، يعني هو راه متيكونش. أجي نشوف. Hello, it's Queen here. Is there anything specific you would like to talk about or ask me؟ يعني هذا هو فاش قلنا حنا واش كيبغي يتوقع مثلا غير هادي، تيعاود يشرج تاني هادي كاملة وكيشي، ولكن باش يتوقع هادي هلو بحال اللي شرحنا هنا. دابا حنا رسلنا ليه مثلا هلو، غيشد هو كاع دوك الفوكابيلاريز، غيدوز ملاتي غادي نشرحوها هنايا في هادو هما اش كيدير أول مرة. غيحول النص لتوكنز، يعني ديك هلو مثلا غتولي هي 744 تحولت لتوكن. من بعد كيدير الامبادينغ شنو هو؟ تا هو نديرو حنا واحد جيسون كبير. داك الجيسون كل رقم واحد مثلا واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة مثلا بادي حنا من الصفر. الديكشنري عارفينو، الديكشنري تيكون الكي والفاليو. الفاليو ديال هذا اش تكون واحد الليست فيها الويتس ديال دوك الكلمة، مثلا فيها 0.3 0.9 1.5. ربما حنا كنقدرو الصفر مثلا، مثلا 0.13. وبالنسبة لهذه حتى هي كذلك. فحنا علاش قلنا التوكنايزيشن كيحولوا الاي تي باش يجيب هذاك الاي تي داك الرقم ويمشي لهنا يقلب عليه، وهذه غتجي ساهله في التقليب. يعني غادي تقول غير غادي تدخل هاد الديكشنري، غتقول على 744 غيهبط هو حتى ل 744 وغادي يهز هذاك الامبادينغ ديالها. هذا هو الامبادينغ شنو هو؟ تخيل ما عندك واحد المبيان هذا 2 دي، عندك الاكس والايكغيك. الا حطينا هنا شي حاجه كتقول انت هنا واحد جوج ثلاثة، اي ثلاثة واحد جوج ثلاثة، تتقول ثلاثة مثلا هنا وهنا التحديد ديالها، يعني راه ثلاثة جا ما بين في الإكس ديالو راه كذا وكذا، والواي ديال هادو هما. هادي ديال الكوين فيها 1024، يعني تم ديمنشن عالي بزاف بحال واحد المربع. هذاك الديمنشن اش كيعني؟ يعني مثلا هنا كتكتب 1024 رقم. حنايا أنا بغينا نجبدو واحد النقطة هذا كان عاد 2 دي باش حددناه، ولكن في العالم هذا ديال الموديل ميمكنش يدير 2 دي لأن عندو بزاف ديال التكست. فهاد الإمبادينغ فاش كيحتاجو مثلا الفواكه كيرتبهم فواحد البلاصة ديما تتصيبهم مقاربين في داك تتصيب مثلا الويتس ديالهم مقاربين. إلا جيتي قارنتي الويتس كتصيبهم مقاربين، أولا البارامترز كتصيبهم مقاربين. مثلا هادي تفاحة وهادي بنانة كتصيب الويتس ديالهم مقاربين. علاش؟ حيت قاع كاينين فواحد البلاصة قراب لبعضياتهم. مثلا التحيات كاينين فواحد البلاصة قراب لبعضياتهم. كاين مثلا حيت هذا تنقولو حنايا ديمنشن عالي بزاف، راه تندوي على 1024 رقم على حساب تاني الموديل. ربما كاين الموديل اللي عندو بزاف. حنا كندويو غير على الكوين على ما شفت فيه 1024 وكنا متيقنش. المهم حنا هذا غير مثال، فحنا نتخيلو غير 1024. تخيل مع 1024 يعني واحد الديمنشن اللي عالي بزاف. نتخيلو بحال واحد الفراغ كبير وفي وسط منو كل بلاصة الراسة حط فيها مثلا هنا. هذا ماشي هذا راه غير 2 دي تدوي على فراغ 4 دي. يعني بلاتي باش نوضح ندير دوك المربعات اللي كنا كنرسموه. داك الفراغ يعني هنا كتصيب مثلا الكلمات التحيات، هنا مثلا الفواكه وكتصيبهم مقاربين. داكشي علاش ملي كترسل ليه انت مثلا شي كلمة تيعرفك علاش داوي واش يرتبها مثلا ملي كتسولو على شي حاجة من غيجاوبك تيعرف علاش داوي، حيت بهاد الترتيب هذا فاش كيكون يتريني هو الموديل. حنا ما عندنا ما نديرو دابا كيفاش الموديل نتريني، وبعيد علينا داكشي. حنا غادي نعرفو غير هو كيفاش حاط داكشي، حاطو فواحد الديمنشن اللي هو عالي بزاف كيما قلنا 1024. يعني إلا جينا نشوفو في سميتو غنصيبو هنايا بالإحداثيات راه غنصيبو عالي داك سميتو غنصيبو بزاف
بالمقارنة مع 1024 أنا معرفتش الرسم راه دمانشن عالي بزاف. فاش هو كيرتب هادوك الكلمات. دابا حنا قلنا هنايا الإمبادينغ ديال هادي ديال هالو قلنا هو 744 يعني هو حولها 744. دابا اش غيدير؟ غيدير الإمبادينغ تحويل توكنز إلى أرقام فيكتور اللي هما تيتسموا الفيكتورز هادو باش الموديل يفهم هادو هما الفيكتورز باش يفهم التمثيل الرياضي ديال الكلمة يعني التمثيل المبياني ديال ديك الكلمة فين كاينة. ثم من بعد تيدير بوزيشن انكودين إضافة معلومات على الترتيب ديال الكلمة داخل الجملة. تخيل ما دابا انت قلتي لي هلو هاو ار يو ها ار يو مثلا تيرتب هلو فين جات وهلو فين جات كيزيدها في داك الامبادينغ. بغيت غير نوضح هاد اللعيبه اللي كان عندي شي خطأ المهم صحوني. انا كنقول غير داكشي اللي عرفت فهمتي راه مازال كل مره كتكون تقرا على شي لعيبه كتبان لك حاجه جديده. المهم غادي نمشيو نكملو. فحنا قلنا هنايا كيزيد مثلا الاحداثيات ديال هلو. تقلتي لي واحد الجمله هو قبل ما يدوزها راه خاصو يزيد واحد الامبيدينغ ديال كل كلمة مثلا هز ديال هلو 744. حنايا حطينا غير هلو بوحدها 700 يعني غادي يجيب لنا الامبيدينغ ديالها اللي غيقلب بالكي ديالها في داك الامبيدينغ وغيجيب الفيكتور ديالها كامل مثلا هو هذا. وغادي يزيد هنا اش غيدير؟ هنا غيشد نفس هاد الفيكتورين وغادي يزيد فيه فين كاينه ديك الكلمة فين جات علاش كتعود الترتيب ديالها باش يعرف شكون جا قبل منا. مثلا هلو وورد غيخص يرتب حتى الوورد حتى هي راه جات قبل هلو يعني راه مجاتش لقدام. ماشي بحال الا درتي لي دابا راه كاين الاختلاف الا درتي هلو فلان راه ماشي بحال درتي فلان يعني راه فلان اللي تيتكلم. اما درتي هلو فلان راك بحال كدوي مع واحد الشخص. هنا ترانسفير باسفورد هنا كيدوز الداتا داخل الموديل المراحل الأساسية ديال الحساب. هذه هي ديال النير نيتورك اللي هي الشبكة العصبية اللي فيها جوج ديال المراحل. هنا دايرين مرحلة وحدة اللي غنركزو عليها بزاف هي السيلف اتنشن باش يأكد على ديك الكلمة علامة كيما قلنا تيبدا يدير لها الجرامر. دابا هنايا فاش حطها مثلا فين كاينة هنا كيدير هداك الجرامر على من كتعود شكون هو اللي كيتحدث في ديك الجملة. تما عندك هنا راه كيدير هاد السيلف انتنشن راه كاينة وحدة ديال ياك كاينة السيلف انتنشن كاينة الباسفور الفورورد باس فورورد و سيلف اتنشن كاينين بجوج كاين على حسب كتسمى مثلا 3 طبقات في ديك النيرال نيتورك أولا 2 طبقات تيكونو دايرين بحال هكا واحد الشبكة كتصيب 2 طبقات أولا 3 ودوك على حساب الموديل مثلا هذا كيتعاودو 27 مرة 27 مرة باش يخرجوا واحد الاوتبوت. هنا كيحسب شحال كل كلمة مهمة بالنسبة ولكن هنا هنا ما غاديش يتعاود ما غاديش يصحح حيت دابا الا كنتي درتي ليه تريني تيبقى يصحح هادوك الويتس ديالو. الويتس هما دوك سميتو هما دوك اللي تيكونوا في الشبكة باش يحسب عليهم. ولكن هنا دايرين نو جريد يعني ما غاديش يصحح ما غاديش يعاود يترينا راه تيجاوب بالزربة. كيحسب شحال كل كلمة مهمة بالنسبة للكلمات الأخرين. هادي تا هي كيدير ديال أنه كيحسب أن كل كلمة شحال كيحسب شحال كل كلمة مهمة بالنسبة للكلمات الأخرين باش يفهم السياق ديالها. attention computation computation ثم كيدوز اللوغز كومبيوتيشن كيخرج الاحتمالات لكل كلمة ممكنة تجي من بعد. هذه هي اللي درنا حنايا لوغز. هذه هي اللي عندنا حنايا المرحلة هذه هي اللي عندنا يعني غادي هما اللوغز هما اللي كنردو حنا تنريتورنيو واحد اللوغز حنا تنبداو وقيلا من هنا من هنا وكنساليو هنا في هاديك الفانكشن على حسب إلا قلبتي يعني تتصيب مختلفين على حساب السميات على حساب كل واحد كيفاش يقلبها. أنا بالنسبة ليا غنبداو من هنا وغنساليو هنا علاش ما غنديروش هادي تحويلها لاحتمالات لقيم واضحة. probability وقيلا حتى لهنا حتى لهنا حتى لهنا باش أنه مثلا شد ديك 744 شاف أنه داز من ديك شاف أنه اللي غادي يتوقع من بعد منه هي هلو وحدة أخرى. فكيفاش غادي يعرفها بأنه قلنا غادي يشد داك الديكشنري كبير فيه بزاف ديال الكلمات مثلا
فين نحطو، مثلًا داك الdictionary اللي تيديرو منو الtokenization.